والله العظيم حصلته في الشارع، ما مو موجودين، حاطينه تحت الشرع. شنو نسوي فيه؟ شنو نسوي فيه؟ خلاص. واحنا صغار كنا نحلم مكان خاص فينا نسأل فيه اللي نبيه ونلاقي الجواب. مرت الأيام واختفى المكان، لكن ما اختفى الفضول اللي فينا. حياك معي في المكان السري. ذاك اليوم قاعدين مع مجموعة من الأصدقاء، إلا واحد من الشباب كان يسولف عن أنجلينا جولي. هاي الفنانة الغنية عن التعريف، صراحة واحدة من أشهر الفنانات والممثلات في العالم. جمال وشهرة وفلوس وزيادة على هاي الأمور، مشهورة في الأمور الإنسانية. So how have you been? Are you drawing? يعني من الأشياء العجيبة اللي سوتها أن متبنية 3 أطفال من 3 أماكن مختلفة في العالم، واحد من كمبوديا، واحد من الفيتنام، واحد من اثيوبيا. يعني سويت له بيت من كل العالم. كلنا منبهرين. ليه ما أنا جيت وسألت سؤال، ويا ريتني ما سألته. قلت حق الشخص اللي كان يتكلم، قلت له هل أنت ممكن تسويها إنك تتبنى طفل؟ صارت حالة طوارئ. قال حرام. شخص ثاني قال لي لا بس مو من عاداتنا وتقاليدنا. ثالث قال بس مرفوض اجتماعيا. والخامس قال لو تسألني أنا شنو بتقول بقول لك ما أعرف، لأن الموضوع جديد علي. أنا ما قد. بس عمر، ترى التبني فعلا حرام. لا شنو؟ إيه مثل ما سمعت. لا أحس إن الموضوع أنت فاهمه غلط يمكن، لأن الإسلام ما بيمنع شيء إنساني. تعال بشرح لك. شوف، أنا ما أقدر أقول لك شنو الحكمة في أنه حرام في الإسلام. فهو حرام يعني مصر. المعلومة تقول لك أنه هو حرام بإجماع المذاهب الدينية. ينسبه إليه وليس ولدا له، هذا محرم حرام. ما له حق يلحق بنفسه، هذا أولا حرام بذاته. وغير ذي أنه قانونيا ممنوع في أغلب الدول الإسلامية والعربية. يعني مو بس حرام، ممنوع. بس خل أقولك شيء. في شيء اسمه الاحتضان هو نفس التبني بالضبط، زين، بس في فرق. شيل الألعاب تعال. هاي محمد. اي عمره 10 سنوات، يتيم. اوكي مسكين. خالد وأمل متزوجين، يبون يتبنون طفل. اوكي. وهم شافوا محمد ووايد عجبهم محمد، فقرروا يتبنونه. يجيب محمد حق عائلته الجديدة. السلام. الحين خالد اللي هو الزوج شنو قال أن محمد ولدي، فبعطي اسمي يصير محمد خالد، فهو خلاه من النسب وياه. حلو. شيء ثاني أن خالد وأمل إذا ماتوا الحين محمد ولدهم، فحتى بيتهم مثلا يصير من حق محمد، ورثة. اوكي يورث. الشغلة الثالثة أن أمل تعامل محمد كأنه ولدها بالضبط، يعني هي تشوفه كمحرم له. يعني لو أمل كانت متحجبة مثلا تقول محمد مو لازم تحجب منه لأنه هو ولدي. ولهالأسباب التبني ما يجوز شرعا. شوي ما نخالف الأشياء اللي في الإسلام. أنا الحين بعطيك نفس القصة بس شوي بقلبها لك. أوكي. محمد 10 سنوات يتيم. لا، محمد الحين عمره أقل من سنتين. أقل من سنتين. خالد وأمل متزوجين يبون طفل، فهم خذ محمد. شنو الفرق بين الاحتضان والتبني؟ أمل رضعت محمد فصار ولدها بالرضاعة. أنت شوي خربطني. ما عندهم ولد في نفس العمر، فما عند المرأة ما يكون عندها حليب عشان ترضع. في بعض الأشياء ممكن تأخذها المرأة مثل الهرمونات وتقدر ترضع الطفل فيه. أو مثلا أمل عندها أخت، فأمل قالت حق أختها اللي تقدر ترضع أنها ترضع. الشغلة الثانية إذا خالد أو أمل ماتوا محمد ما يحصل البيت، ما له حق إنه يورث، ما له حق يحصل البيت. في شغلة واحدة بسيطة ما ذكرناها، يصير يسميه على اسم عائلته؟ ما يصير، لأنه ما يصير. يعني في الاحتضان ما ياخذ النسب. ولهالأسباب صار جائز. بعيد عن موضوع حلال أو حرام، سواء التبني عند الغير المسلمين أو الاحتضان عند المسلمين، الفكرة بحد ذاتها أنك تبني حياة
طفل من جديد، قمة في الإنسانية والرقي الصراحة. بس عمر، كم نوع يتيم تعرف؟ اليتيم اللي فقد أمه وأبوه، هذا أعرفه يعني. بس في انواع ثانية، مثلا مجهول الابوين. تتذكر الطفل اللي حصلته تحت؟ أي بس عنده أمه وأبوه بس تخلوا عنه، ما عنده أحد. أوكي. مثلا بعطيك مثال ثاني، الأطفال اللي من الحروب يصيرون يتامى. احنا بس الفترة الأخيرة يمكن 10 سنوات عندك العراق، سوريا، بورما. خلنا ناخذ بس سوريا، خلنا ناخذ الأزمة السورية. في مصادر تقول لك أن عندك 1,000,000 يتيم من الأزمة السورية. الله، يحتاج يعني وايد كفالة يتيم، أكلهم وشربهم. صح، هاي ممتاز أن تكفي اليتيم بالمال، هاي شيء وايد ممتاز. بس في دراسة تقول لك أن الطفل اللي يتربى بدون أم وأبو يكون عنده مشاكل عاطفية ويكون أضعف في الدراسة بعد. أحس في وايد أطفال حتى عندنا يمكن في البحرين في الخليج محتضنينهم. شيء طبيعي. وايد من الأمهات والأبهات اللي هو الله ما رزقهم بحال، فليش ما يتبنون طفل؟ صح. صارني فضول إني أكلم أحد تبنى طفل، وأنا أحس مرة أشياء صعبة. تصدق أنا شفت عن شخص احتضن طفل من قبل. هيثم فعلا حصل شخص، لا حصل أشخاص محتضنين، كلمناهم تواصلنا معاهم، لكن للأسف خافوا من المجتمع. ما خافوا على روحهم وسمعتهم، لكن خافوا على أطفالهم إن أحد يضرهم كلمة وعبارة. اليوم معانا الزوجين محتضنين، ما عندهم مانع إن يطلعون عشان القضية، عشان يوعون الناس. إحنا فضلنا إن ما يطلعون ويوهم، لكن يقولوا لنا عن تجربتهم. حياك. وايد مستانس إنك موجود اليوم. والله أنا أسعد الصراحة. فاطمة. نعم. نبيك كنا ويانا اليوم بس ما ضبطت، بنتهم مريضة مسكينة. والله أنا كنت أتمنى أكون موجودة. إحنا قبل ما نبدي نسوي لعبة، أنا أقول لك كلمة أنت تعبر عنها كلمة واحدة. البشر. تعاون. الطفل. حنان. المجتمع. حياة. أم فاطمة اليتيم. أحلى شيء. أنا أتوقع لازم نبدي بأهم شيء، أكثر ناس عندهم فضول. شلون بدأ الموضوع؟ ما الله رزقنا بياهل، لكن نحاول، محاولات موجودة نوعا ما 9 ل 10 سنوات يعني. جاتني فاطمة قالت لي أنت إيش رأيك في فكرة الاحتضان؟ حلو. على طول قلت لا. فكرة إن أنا أجيب ياهل وأسكنه معي في البيت مو من ظهري، فهذه كانت الفكرة إنه لا. فقالت معل أنت شلون مستعجل يعني، تشوف الفيديو اللي بطرشه لك. هي من وراها كانت تطالع فيديوهات، فهي اقتنعت بالفكرة. فخذ اليوتيوب وبعدين انطر يوم يومين، لا الأخ ما يرد عليه، لا راح وبحث وسأل شيوخ وكل شيء. أنا قاعدة فتح بحانيتي دش علي، يلا نروح ناخذ فاطمة. وسميتها على طول. اي انا بطلت عيني، قلت له يكون مو بصاحي او شيء. قال لي يلا سيدي، خليت مقابله، اتصلت. هم بيعطونك هاي الطفل امانه، فيطرشون مندوب فيطالع حالتنا، هل البيئه تناسب حق الطفل، تناسب بالضبط. عقب ما قالوا ان احنا خلاص وافقنا بنعطيك، بس لازم تصبرون. فاحنا رحنا نبرز الادويه قبل الفلعه، رحنا المحل دشينا وذاكير وغيره، نشتري اغراض الياهل قبل لا يلا تعرفونها بالضبط. يعني اتصال، الو نعم، لا تقول لي زين شنو بتعطيني هديه اذا قلت لك ان باكر لازم تروح تاخذ فاطمه بشكل تلقائي. والله ما يعني تروح تشوفها. ايه تروح تشوفها، ايه تروح تشوف فاطمه. قطيت التليفون على ام فاطمه، قعدت في القاري شلون ما ادري، رجعت لا ايه القاري دي هذه الترولي قعدت فيه ما ادري شلون. ما اقدر اوصف اللحظه هذه، كانت وايد حلوه اللي خلتني ارجع اصير طفل مره ثانيه لهالدرجه. انا من كثر ما كنت مستانسه ما رقدنا لين ما رحنا. كان بعد قاعدين ننطر وهو قاعد على حصابه. شنو صار اول نظره لها؟ ما انسى وللحين اقول لها ماما انتي اول ما شفتينا حطيتي راسك على صدري ويا ولد الصبح بابا. يا ولد صبي هاي صبي. يعني سبحان الله حسيت بشيء صوب، حسيت بشعور الأمومة نفسها. الله، ياكم هجوم من المجتمع،
من مين؟ من المجتمع، من اهلكم، من ناس، من اصدقائكم؟ والله ما توقعت. انا الوالدة الصراحة اقول لك كانت خايفة ومو براضية. مو براضية؟ امك مو براضية؟ كانت اول ما دشينا فتحنا الباب اليوهل كانت منصدمة. امي تصيح، اليوهل تصيح وامي تصيح خايفة من المسألة. لكن امي لو اقول لك الحين دقيقة وديها البنية برا تزعل، تقول البيت كنا قبر ما نحب. خلاص. عجب. احنا بنتكلم عن اول 2 3 سنوات لحين هي صغيرة. يعني كل ما تاخذي خطوه هاي ما ادري شو يصيدك، تخاف عليها، دري تخاف عليها، هذه تخاف عليها. ما سبق لنا انه عندنا اياها في الاساس يعني. إيه؟ من اول يوم الصبع هذه لها سر. ولي يومك هذه امشي انا مجمع معاها اتيود دي الصبع يطق هني، والله ما تغشنا. اول ما بدت فاطمة وصلت 3 سنوات 4 سنوات بدت توعى شوية. هل انتم خشيتوا عليها الموضوع ولا خبرتوها ان انتم محتضنينها؟ انا كلمتها. كلمتيها؟ في وقت انه ما حد كان يدري، لان انا كل ليلة عودتها من هي بيبي اقول لها قصص مال الادوبشن الصغار اللي تشوف الحيوان يدور على ام تشبه له فما يحصل. ففي الاخير اللي تقول له تعال انا بصير امك بشكل حيوان ثاني. زين كان هاي شيء يعور قلبها. 4 سنوات قلت لها ماما يعني الله ما كتب ان انت تجي من بطني، ناس غير يوبوج واحنا ما نعرف ظروفهم، بس هي القطت ان انا ما جيت من بطنك. اوكي. ليش ماما؟ وبعدين الحين صار لها فترة ما تحب اقرا لها القصص هذه. ليش خبرتوها اصلا؟ لا شوف، ما يصير ان انا اخلي الياهل على عماه. الحين في دي السن ممكن الياهل انت تسوي عليه كنترول لو بتقول له. اذا ما تخافون ان هالشيء يضرها؟ الحين ما راح يضرها. تخيل ياهل محتضنينه عمره 14 15 سنه ويقولون له ترى انت مو بلدنا ولا مو بنتنا. شنو يقدر يسوي في روحه واحد؟ وين يقدر يروح يطلع؟ نحن نعلم الياهل علشان يقدر هو الياهل اذا الياهل اقتنع بيعرف شلون يدافع عن نفسه قدام اي احد. لو خيروك الحين بين الحياة بدون فاطمة والحياة مع فاطمة ومع وجود الصعوبات كلها، ومعاها ان شاء الله شنو الصعوبات؟ اقول حق كل من انا لو جايبه من بطني ما بحبها هالقد. هذه مالتي، هذه تقول لي ماما ليش انا ما طلعت من بطنك؟ قلت لها ماما انت طلعتي من قلبي وروحي. شنو بطن؟ قلت لها من قلبي وروحي. لا تقتلني ما تبين اكثر من كذي؟ اقول لكم بصراحة تعبنا نبي نطلع اي معلومة من دار الرعاية متكتمين على الموضوع جدا. لهم الفضل ان هم خلونا احنا نحتضن، بس في نفس الوقت لو كنت اعرف ان في احتضان في البحرين كان انا ما نطرت 25 سنة زواج. وهذه الرسالة لأي حد يتكتم عن الموضوع. ترى في ناس ما تعرف عنه، في أم وأبو يبون هذا الطفل يحتضنونه، وفي طفل ينتظر الأم والأبو ما يعرفون عنه، ما يعرفون عن الموضوع. ليش نتكتم عن شيء ولا حد من الأطراف لا ذنب فيه؟ يعني لا الياهل له ذنب ولا الأم والأبو لهم ذنب إنه ما يعرفون عنه. زين، بنلعب معاكم لعبة بسيطة اسمها سويتها أو ما سويتها. السؤال الأول حق أبو فاطمة. تفضل. بحياتي ما حسيت إن خطوة الاحتضان كانت غلط. لا ما سويتها، تحسفت. ايه اوكي، تحسفت انه ما كان من قبل. بحياتي ما حد قال لي انه ولدك ولد حرام. لا صار سووها؟ في ناس يعني تركوا كبار في السن من برا العيلة. وشنو ردة فعلك كانت؟ لا بغيت انفجر، بس يوت اعصابي ورديت رد اللي مثقف ممكن يرد عليهم. بحياتي ما حد قلل مني لأن ولدي أو بنتي مو طبيعية. لا ما حد سواها. ما حد سواها. بحياتي ما فكرت أن إذا كانت عندي بنت طبيعية بحبها أكثر. صعب أجاوبك بس أحب فاطمة وايد. ما يصير. فاطمة عندك جواب؟ عندك جواب؟ متفقين. هي خذت عقلنا، خذت روحنا، خذت اللي عندنا كله. ما تتخيل. في المدرسة في المرحلة الإعدادية كان معي طلاب من دار أيتام، كانوا أصدقائي، نطلع ونلعب ونستانس مع بعض، بس دائما يكون في بالي تساؤل،
شنو لو أنا كنت مكانهم؟ أنا كنت يتيم، أرجع البيت أبي أحضن أمي ما ألاقيها، عندي مشكلة أناقشها مع أبوي ما حصله، أو أهلي مو موجودين أساسا. وفي كل مرة يشوفني شخص يقول أنا بحتضنه، بيعوضني الجانب المفقود من حياتي، وخلاص في آخر خطوة يتردد ويخاف من المجتمع. حط في بالك إن المجتمع هو أنت، هو أنا، اللي حسسنا الناس إن هاي الشيء مو مرغوب فيه وغلط. هي فكرة في عقولنا لازم تتغير. سلام.